اي مرت عبود. ام مزير اي. وين ماكو فاتحة تروح تطب تنعى حتى ينطوها كم فلس. شلون؟ هو جايك بالسالفة. فاجت تفتر عبايته مطقع صايرة اسود وابيض. لقت شادر طبت. يما قالت لها شو اسمه الميت؟ قالت لها اسمه ابو شلوب. ابو شلوب. يما يا ابو شلوب خايب روحي روحي اليوم تريد وتريد ولك يا ابو شلوب تريد ملقى ويا البعيد. طبت مرة قالت لها هاي زوجته. يما ظلت مريتك وين صارت؟ يما يا ابو شلوب ظل. فاتت وحده ثانية قالت لها هاي مرته الثانية. وعد العيد. يما نسوانك ظلن يا ابو شلوب وشلون بي؟ يما يا ابو شلوب وين رحت وعب؟ فاتت وحده شابه صغيرة قالت لها هاي الثالثة. قالت يما يا ظال ما ظل وحده بنفسك يا ابو شلوب.